كل ما افتح سيرة لجوزي او قصة بيقول لي انتو النسوان بربع عقل، بيقول لي لا تكملي واسكتي، ناقصات عقل ودين. اخر شي عصبت منه وقلت له على اساس انتو ابو العقل الكامل المتكامل يعني؟ بربي ما بتعرفوا العقل الا بكتاب العلوم. قال لي طيب اثبتي لي اذا نحن هيك. قلت له ماشي. وكل واحد منا انطعج ومسك جواله ودار وشه. مسكت جوالي وفتت على الفيس وصرت أبحبش بصفحته على الفيس. لقيته منزل موقع صراحة على الفيس، فتحت كمان على صفحة رفقاته بالحارة، كمان الكل منزل هالموقع، وحتى عمي أبو جوزي منزل موقع صراحة. عملت ايميل تاني وفت له لجوزي على الموقع، كتبت له أنا معجبة فيك بس يا ريت تخفف من لحيتك شوي. وفتت على صفحة جارنا أبو حدو الختيار وكتبت له شو واثق بحاله شو قلبه قوي، قلبي بعضلاته دايب مستوي، وقلت له شايفتك من البلكونة. بعدين فتت على حساب أبو جوزي وكتبت له ليش ما عاد شفناك، ليه ما عاد رحت على الجامع، والله اشتقنا لك، المعجبة المجهولة. وبس خلصت سكرت نت ولفيت رجل على رجل. ما في 5 دقايق ترك جوزي موبايله ونط على المراية وصار يشوف بلحيته ويقول لي والله مو حلوة دقني ولا خففها أزبط. قلت له أنا لا خليها أحلى، وأكيد أنا عارفة إنه ما رح يرد علي. ودغري راح على المراية خفف بلحيته. المهم من بعد ما حلق دقنه وخففها أنا قلبت على ظهري من الضحك. قال لي ليش عم تضحكي؟ قمت فرجيته ال screen وقلت له أنا اللي بعثت لك على الموقع، وفرجيته شو بعت للجيران وقلت له تعال نكفي السهرة على البرندة. طلعنا على البرندة لقينا أبو حدو واقف بالشيال على البرندة ونافخ عضلاته وعم يطلع يمين وشمال، ومن كتر مشادد على حاله راح يطق. وشوي ولا بيطلع الحجي لابس جلابية بيضة وريحة البارفان واصلة على الطابق الرابع. قلت له شوف الحجي يمكن رايح على الجامع يشوف الطيرة. قال لي مستحيل، من ساعة صلى العشاء بالبيت. وبصوت عالي ناداه جوزي وقال له وين رايح يا حجي؟ قال له رايح على الجامع بدي صلي العشاء. قال له يا حجي من ساعة شفتك صليت. رد عليه عمي وهو معصب وقال له استغفر الله العظيم، بدي صلي مرتين، إلك عند عكازتي شي؟ وأنا طبعا فارطة من الضحك. قلت له لجوزي شفت بعينك كيف؟ هي أثبتت لك إن النسوان اللي بتحكوا عليهن بربع عقل قادرة تخلي أكبر رجل منكم.